وهنا نخلي السمكة على الشوايه ونهفيلها لحد ما تنشوي، والشباب جاي ياخذون صور، ويا صوره اللي ياخذونها ما يقتنعون بيها. وعلى هاي الاجواء وجمال الطبيعة، وعلاوي فرحان ويغني، بس قل انت شمتاني ما تخلي لايك. والماي من قد ما بارد ما تقدر تخلي رجلك عليه. طبينا بنص الماي على مود الصورة، واريد واحد ياخذ له صوره بيها حظ ماكو. ضجيت وقلت لهم حتى صورتكم بعد ما اريدها. بعد ما كملنا نرجع للفندق نبدل ونطلع على السريع ونروح المول فاميلي. هذا المول من اكبر المولات اللي موجودة بالعراق، وهذا كل ما تاخذ له صوره يقول لك بعد. هي البعد لها نهاية لو ما لها. وهنا جاي يشرح لنا على الاكل ويقول عشاكم على حسابكم، بس كالعادة اول ما قعدنا قبل قال لي صورة صورنا فيديو. نزل الاكل ونبلش بيهن من هذا السرة، وما شاء الله ابد ما نشتهي. او كان موجود بهذا المول انواع الالعاب، منها هاي الطوبه والبريال، وحتى جهاز مال عزف تقدر تعزف براحتك، ومثل ما تعرفون انا بالعزف ما الحق. وهسه نودع المول ونودع تهوك ونروح للبيت. فعلا كانت احلى الايام اللي عشناها هنا، بس.